مساكم مشاهدينا الكرام عبر شبكة ZNN الإخبارية. عم نطلع عليكم بحلقة جديدة من برنامج صوت الناس. كتير منا سمع عن مواقع التواصل الاجتماعي وحملها عبء كبير بأنه هي سبب للتباعد، بأنه هي سبب لحتى نحن نلتهي عن درسنا، عن أشغالنا وغيره من كتير أمور حملناها لمواقع التواصل الاجتماعي من ناحية سلبية. اليوم نحن رح نحكي عن مواقع التواصل الاجتماعي من الناحية الإيجابية، قد فتحت أفق للعالم بأشغالهم، وقد فتحت أفق للعالم كمان لحتى هن إذا فينا نقول يسوقوا لحالهم بطريقة إيجابية، يسوقوا لأعمالهم كمان، وكان سبب لشهرتهم وسبب لحتى يكون عندهم شغل ومردود. اليوم رح يكون عندي ضيفتين، ضيفتي لين يونان وضيفتي الثاني كمان سارة ترحيني. يعطيكم العافية. ميرسي. الله يعافيك. بداية لين يونان، تعرفينا أكثر شو بتعملي، شو فادتك مواقع التواصل الاجتماعي؟ أنا دارسة جرافيك ديزاين. بلشت هلأ بفكرة البيج تبعيتي اللي هي بتحكي عن الكونكريت اللي هو الإسمنت. كل شيء بويات بيستعملوا قصص للديكوريشن. هلا فادتنا التواصل الاجتماعي، فادني كتير قصص خاصة بهالفترة بالوضع اللي نحن فيه، خاصة بكورونا، فكل العالم بتتابع القصص أونلاين، وهذا سهل كتير الشغل معنا. إذا بدنا ننتقل عن سارة كمان قبل ما نبلش بأسئلة الحلقة، كمان تعرفينا أكثر شو استفدتي من مواقع التواصل؟ أنا بيوتي بلوجر، بلشت من تقريباً حوالي السنة، وأنا صراحة بمواقع التواصل الاجتماعي أنا عم فيد وعم بستفيد بنفس الوقت. في كتير ديتيلز حابة أحكيكم عنها وشارككم فيها، بس هلأ يعني بالحلقة ببينوا. وصراحة يعني أنا عم فيد أكتر مما أستفيد بالأحرى. الصبايا اللي من عمري، التينيجرز اللي طالعين بدهم انسبيريشنز، بدهم حدا يساعدهم بكل شيء خاصه بالبيوتي، الميك اب، هدول الأخبار. So that's what I usually do. لين ليش اخترتي تروحي على عمل البويات بعد كنت عم تقولي إنه دارسة جرافيك ديزاين؟ يمكن كان فيك تروحي أكتر صوب مجال قريب لإله. هلا هي اجت فجأة الفكرة، ما كانت صراحة براسي قبل، بس لأنه هي هلأ موضة، يعني هلأ كتير موضة هالفترة إنه كل شيء معمول من الأسمنت هي كويس، فعم نستعملهم لكذا طريقة، منهم إنه بينزرع فيهم بلانتات بينحط بالبيوت أو بكذا محل، منهم بينحط فيهم شمع، وهلأ في قصص جديدة كمان عم نعملها بس بعد ما بلشت، ياسمين رح تكون موجودة كمان بالأسمنت. كمان كنت عم تحكيني انه ممكن تستعمليها لشيء غير الزرع. شو في عندك افكار جديده؟ هلا نحن حاليا عم نستعملها يا للزرع يا للشمع، يا عم ينحط شمع بقلبه. نعم. بس قريبا رح تكون تستعمل مثل كأنه هي بوكس بينحط فيها قصص اغراض. اوكي. طيب إذا مثلاً طلب مني إنه تعملي شكل معين، في الأشكال يلي بتنطلب كلها موجودة أو في صعوبة بهالموضوع؟ هلا الأشكال محدودة، يعني حسب شو بقدر لاقي، مش كل شيء لأنه موجود، بس إنه في كذا قياس يعني في كذا حجم في منهم، بس الأشكال محدودة. في أشياء بتستورديها؟ إيه أكيد. في قصص موجودة بلبنان بس في قصص كتير بستوردها، ما في منها هون. نعم. سارة، كيف بلشت الفكرة عندك لحتى انطلقتي ببيوتي بلوجر، لحتى كونتي هالجرأة وطلعتي رغم كل الحكي اللي بلوجرز أحيانا بيسمعوه من هيدي الناحية؟ أول فترة كانت صعبة بالنسبة لي. أنا من شي سنة تقريبا مثل ما قلت لكم بلشت بهيدا الدومين. أول فترة كانت صعبة. كنت أتلقى كتير انتقادات من عالم قريبة إلي، من عالم من عائلتي، كانوا إنه كل ما تصور تنزل تلبس تحط إنه هيدا اللي بدها تعمله. بس شوي شوي بس شافوا قد إيه أنا نجحت بفترة كتير قصيرة، يعني بسنة أنا وصلت لمحل كتير مهم.
ووقتها صار يجيني كتير أفراد ريليتد لهيدا الشيء، إنه خلص بالعكس الكل صار أكيد بده يدعمني. بس أول فترة الكومنتس السلبية كانت كتيرة، وحتى من عالم قريبة إلي، يعني ما كان فيها الحدا اللي هالقد عم يشجعني. أكيد كان في بارت من الناس ما في أنكر، بس الأكثرية كانوا بأنه فكرة إنه المجتمع بعده ما بيتقبل هيدا الشيء. هيدا موضوع تاني كمان، قصة المجتمع إنه في عقليات، في عادات وتقاليد العالم قديما، يعني هلا حتى لهلا بيشوفوا إنه هيدا الشيء منه ظابط. بس إنه هي كانت هواية عندك أو أنت تعلمتيها من حدا؟ كانت هواية عندي من أنا وبعمر كتير صغير، وعكبر صرت عم طورها ونمي حالي فيها قد ما بقدر. وحتى بالنسبة للميك اب I got certified لحتى ما أكون عم بحكي عن شيء أنا ما خصني فيه أو ماني فهمته 100%. أنت دارسي شيء متعلق بالميك اب يعني أو أنا interior architect. أنا كنت architecture ولا أنا قلت interior architect، غير دومين كليا. بعد عن بعض، بس نحكي بهيدا المجال يعني. لا حتى أنا هلا I'm focusing أكتر شيء على درسي. يعني هيدا الشيء بيجي إلي مثل هوبي، مثل شيء بوقت فراغي بحب أعمله بسليني، بس إنه هلا يعني من هون لسنة ونص الفوكس تبعي على درسي أكيد على جامعتي. لين إذا سحلك شغل بمجالك كمان بترجعي على المجال تشتغلي فيه أو بتضلك بالمطرح اللي أنت هلا فيه؟ صراحة يمكن لو قبل بس هلا صعبة. يعني هلا بحس خلص بعدت عن الشيء اللي أنا درسته عن الجرافيك ديزاين يعني، ومبسوطة بالقصص اللي عم بعملها. يعني دايما بفضل القصص الحرفية أكتر من القصص اللي بتنشغل على الكمبيوتر أو هيك. الوضع هلأ بلبنان أثر عليكي؟ أثر بس دايما لما تعمل شيء أنت بتكوني بتحبيه وبتعمليه من قلبك، بعتقد إنه بتبرعي فيه يعني رغم الصعوبات اللي بتواجهيها، بس بيرجع بيمشي الحال. يعني هلا انت عم تقولي في مواد كنت تستورديها من برا، ونعرف نحن قد ايه تقلبت عنا العمله غير الدولار او من هيدا النوع يعني، فاثر عليكي وقت كنت تستوردي مثلا لنفترض بدولار، وهلا مثلا بعدك كمان بدك تستوردي بدولار، عم بتلاقي العالم صارت عم تنزعج من فكره انك مثلا صار اغلى عليكي، ولا بعده نفس الشيء عم تقدري تجيبيهم؟ هلا لا، هن سعرهم ضل نفس الشيء، لانه بما انه هن بالدولار من برا سعرهم تقريبا نفس الشيء. يعني المشكله صارت عندنا نحن هون بالوضع. هلا انا جربت جيبهم قبل بوقت تا ما كتير تاثر على الشغله، بس ما قدرت لاقي هالقصص بلبنان. يعني لسوء الحظ انه كل هالقصص اللي انا عايزتها في قصص لقيتها موجوده هون، في قصص ابدا ما قدرت اجيبها من لبنان. نعم. سارة، إذا بدنا نرجع لعندك، في مثل ما قلتي بأول الحلقة، المجتمع بعده ما كتير بيتقبل فكرة إنه أنت عم تعرضي شيء أو عم بتسوقي لمنتج معين أو غيره، وعم بيروحوا لجملة عم بتسوق لحالها لتعرض حالك، مش تسويق لحالك كحدا بيشتغل بالفاشن، كبلوجر، بيوتي بلوجر من هيدا النوع. عم بيقولوا صار عم ياخذوها بطريقه مبتذله، وانا ذكرت باول الحلقه انه في احيان نحن بنسوق لحالنا حسب نحن شو شغلنا، ولكن هن صاروا بيفهموا التسويق للنفس من ناحيه سلبيه. كيف عم بتواجه هذا الموضوع؟ هذا الموضوع صراحه متعلق بالنسبه لي بكل حدا وبيئته. عرفت البيئه بتلعب دور كتير كبير، البيئه، الانتوراج، محيطه للشخص كتير بيلعب دور عليه، كتير بيأثر عليه. يعني في بيئة معينة ما بتتقبل هيدول الأشياء، وبتحس إنه هيدول شيء غلط لأنه بيعتبروه out of the norm، إنه this is something new. ما معودين على بنت for example يكون الأكاونت تبعها عليه فوق 20,000 حدا واللي كنا عم نشوف صورها وشو عم تعمل. بعدها في عالم بعدها بتعتبر هيدا شيء غلط أو هيدا شيء منه لايق وظابط. بس on the other hand في كمان، يعني أنا بالنسبة لي هلا حسب ما أنا شايفة كل شيء teenagers يعني 13 14 صار بالنسبه لهم هيدا بلاتفورم اساسي للبزنس، وكلنا بنعرف السوشيال ميديا قد ايه هلا بتلعب دور بكل شيء خاصه بالماركتينج وبالتسويق.
لقيتي صعوبة انك انت فجأة تطلعي بين هالبلوجرز اللي كتار اللي موجودين وتبلشي بهيدا الشغل؟ أول فترة أكيد مبلا، لأنه إنه صار كل ما يكون في بنت عبالة فور إكزامبل أو بتحس حالها عبالة تعمل هيدا الشيء عم تعمله، حتى لو ما عندها مش المكونات بس إنه حتى لو ما بتعرف فيهم. وهيدا الشيء هلا كتير عم يصير موجود على السوشيال ميديا، يعني 3/4 أنا عاملة فولو ل3/4 العالم يعني اللي بشوفها أنا ما خاصة بالموضوع ولا بتفهم فيه ولا من قريب ولا من بعيد، عرفتي؟ فإنه مبلا أكيد كانت صعبة. وأنا بسنة واحدة تقريبا كان عندي 4000 فولور أول ما فتحته للببليك، هلا صاروا ب20,000. بفترة كتير قصيرة والحمد لله إنه عم يجيني أوفرز وعروضات وشغل بهيدا الدومين، فإنه الحمد لله. رح تنضم لنا نيفين الدهيني صاحبة البرودكت لبان الذكري يلي زرعتيته بلبنان. طبعا كان عالم عم تحكي عنه بطريقة منيحة وعالم حاولوا يهبطوا، فهي معنا لتحكي لنا أكثر عنه لنعرف أكثر عن هيدا البرودكت ولحتى نشوف ليه العالم فجأة قررت إنه تطلع تهاجم نيفين وتهاجم هيدا البرودكت. مفروض هي صارت جاهزة معنا. هاي نيفين، كيفك؟ تمام، بعدني جاي من بيروت بس ما إلي قلب ما أطلع معك لأنه عن جد البرنامج اللي إلك رح يكسر الكون. تسلمي إن شاء الله. نيفين عم تحكينا من قلب السيارة، يمكن كرمال هيك الصورة منا واضحة وهي على الطريق طالعة من بيروت، كانت بعدها بوزارة الصحة فالصورة ما كتير واضحة، ولكن حبت تطلع معنا بالحلقة وحبينا كمان نحن إنه هي تشاركنا بقلب هيدي الحلقة. نيفين تحكي لنا أكثر عن يلي عم تشتغليه هلا بهيدا الوقت. نحن عم نقدم نحن عملنا شيء برودوي كتير حلو بأسعار كتير رخيصة لحتى العالم كلها تقدر تعالج أشياء ما قادرة هي تشتريها بأشياء غالية بأسعار غالية. ما كنت عامل حسابي لأي شيء من اللي صار معي، لا عامل حسابي إنه أنا أوصل لهذا النجاح، ما عامل حسابي إني أشتغل، ما قلت بحياتي إنه أنا ممكن صير صاحبة شركة. هيدول كلهم صاروا بالصدفة من وراء نجاح برودوي أنا بالذات استعملته على بشرتي. لقيتي في قبول من العالم على انها تاخذ البرودوي يمكن بالنسبه لهم جديد او منه برودوي عالمي، لان احنا بنعرف العالم تركض على الاشياء اللي في عندها شهره اكثر ومعروفه اكثر. يعني هو هيدا البرودوي من زمان معروف كتير كان، بس ما كان مسلط الضوء عليه ابدا. فحكيت عنه هيك بالصدفه على جروب وصار من بنت لبنت يجربوه والنتيجه تكون رائعه وهيك. كنت عم تقولي انه ما كنتي عارفه انك رح تصيري صاحبه برودكت او صاحبه اسم وشركه. هيدا البرودكت رجعتي سجلتيه صار رسمي لإلك؟ هذا البرودوي سجلناه عملنا له شركه كرماله، ومن الشركه هلا عم بيتسجل ان شاء الله وقريبا الكل بيشوفوا انه هو قد ايه هو قد الثقه بكل معنى بتسجيله بافعاله بكل شيء. نعم. إذا بدي كمل معك بالأسئلة نيفين، قد ايه كان عندك جرأة إنك تطلعي تطرحي برودكت بقلب السوق بالوقت يلي نحن بنعرف كل ما واحد حاول يوصل لنجاح معين في حدا حيطلع ينتقده؟ فكرتي بهيدا الموضوع؟ أول شيء هي قلت لك صارت صدفة، يعني لا فكرت ولا قررت، نجاحه هو اللي خلاني كمل. يعني لما ما اشوف نجاح وكيف العالم انه كل يوم عم تطلبوا اكثر واكثر على كل بلاد العالم ما كنت كملت. هو اللي اثبت نجاحه واثبت انه خلاني كمل. عم ينطلب برات لبنان؟ قد ما بدك، حتى عم بيتسابقوا من بده يستلموا قبل الثاني. يعني فينا نقول انه البرودكت صار ناجح بكل معنى الكلمه. طبعا. بدنا نرجع ننتقل لعند سارة بيطلع لك إذا بدنا نقول مردود من السوشيال ميديا تتكلي عليه؟ مش كاتكال كامل عليه بعد لهلا، بس انه بناحية واخرى يعني بيجينا اوفرز موديلينج، بيجينا اوفرز تمثيل، حتى كل شيء بعمل له بسوق له على ماي بيج.
غير اللوكال براندز أنا إلي 10% من السيلز اللي بتنعمل باسمي. وكان بدي أحكي بشغلة سمعتك عم تحكي فيها هلا، اللوكال براندز. يعني أنا كل شيء فور إكزامبل عم بعمله هلا on social media is to support local brands. يعني البيج اللي بيكون عندها 400 فولوور، الأشياء اللي من لبنان اللي انعملت بلبنان، طالما كلنا بنعرف هلا الأوضاع كيف. كان بدي أحكي بهيدي الفكرة خصوصي كمان عن الفاشن، إنه كلنا كنا نروح قبل على الهاي اند براندز، إنه ما بدنا نشتري من المحلات الصغار اللي عنا اللي بيبيعنا اللي موجودة هون. بس هلا حاليا أنا عم فضل سوق كتير لهدول المحلات، لأن أول شيء بحاجة، تاني شيء لحتى ما يسكروا ونحن بنعرف الوضع هلا كيف. أي محل بالضبط قصدك اللي عندهم براند عالمية؟ لا أبداً، عم بحكي للمحلات الصغيرة اللي بدنا نسوق لهم نحن. ليه؟ يعني اللي منن براندات، اللي حتى منن معروفين، عم يتجربوا، عم نحكي عنهم، عم نشوف البرودويات إنه في عن جد قصص كتير منيحة حتى كلبس وكميك اب كسكين كير ككل شيء هيك. we should support local brands. كنت عم تقولي إنه أنت عم تحاولي تدعميهم بهيدي الطريقة. هلا سؤال ما بعرف قديش ممكن يكون محرج أو لا، إذا محل صغير كان عم بيحاول يسكر وطلب منك إنه تعملي دعاية لهيدا المحل، تاخدي منه بالمقابل أو بشكل عام أنت ما بتاخدي؟ في محلات بنأخذ منهم بالمقابل، بس في محلات اللي بعدنا عم بحكي اللي أنا عم نجرب نحن نساعدهم أكيد مش المقابل. يعني في البرودويات بس اللي هم اللي بيبعتون، ما في أو مردود. نعم. لين شو الصعوبات يلي واجهتك وقت قررت تبلشي بمشروعك؟ الصعوبات اللي واجهتها هي من القصص اللي حكيت فيها قبل شوي، اللي هي المواد اللي ما كانت موجودة بلبنان. يعني هي أكتر شيء كان أصعب شيء كان بالشغل اللي أنا عم بعمله، لأنه في قصص ما كانت لاقيها، فاضطريت فتش أشوف وين شيء واضطريت جيبهم من برا. نعم. إذا بدنا نرجع لعند نيفين، كنت عم تقولي إنه كنت بوزارة الصحة عم تشتغلي معنا على برودكت جديد؟ في بدوين جديد وفي شو ما بدك خلي هيدا السر. يعني ممكن بعد فترة نلاقي غير البرودوية اللي طايحتيه بالسوق. خلينا نعرف من موقعنا كم برودوي حينزل؟ في 2 غير البديل اللي عندك. كمان للوجه؟ أكيد. بتفكري تشتغلي شيء بالميك اب أو تعملي شيء ميك اب باسمك؟ حاليا لا. بتفضلي تضلي يعني بهيدي الموال؟ كل شيء بكون قد الثقة معي وبكون إنه واثقة فيه أكيد بفوت فيه. نعم. من فترة مش بعيدة، يعني تقريبا من يومين، شفنا على مواقع التواصل الاجتماعي مهاجمة كتير كبيرة لبرودكت اللبان الذكري، خاصة من قبل أشخاص عم بيقولوا إنه هو بحاجة لمواد حافظة وما بحاجة لمواد حافظة وما بيضاين وعم يجي بلا برادات، وعم ينذكر كان بعض الأحيان مثل تلطيش لاسمك بهذا الموضوع. شو بتحب تردي؟ أول شيء هو هذا البرودوي طبيعي خام 100%. نجاحه هو اللي بيحكي عنه والعالم اللي استفادت هو اللي عم بيحكي عنه، مش أنا اللي عم بحكي، ولا بدي يجي أي حدا ما مختص بهذا الشيء يحكي عنه. نايس. نعم. يعني ما حترد عليهم غير إنه ما لازم يحكوا عنه؟ لا، اللي بده يحكي اللي عنده حكي يحكي، مش أنا رح أجي واحد بده ينافسني بالسوق كرمال هذا البرودوي مثل سكر على برودويات غيره، فبلشوا يهاجموه. يعني مثل حدا عم يشتغل بس إجا طلب بان الذكر الذهبي وقف لهم شغلهم، فهالشي أثر عليهم، صاروا بدهم كل يوم لبان الذكر، صارت ما في شيء إلا لبان الذكر الذهبي ولبان الذكر. معقول تروحي معهم للناحية القانونية؟ معقول توصل معك لهون؟ بلا نجاوب هون. يعني السكوت علامة الرضا، ما جاوبتي يعني ممكن. كل ما حدا ما مقرب صوبي باسمي شخصيا ما رح أقرب صوبه. اللي بيقرب صوب شركة نيفين جولد برودكت يتحمل مسؤولية، لأنه أنا ماني إيش على حدا، ما حدا يقشعني. أنا إيش على نجاحي، إيش على ثقة العالم فيني، محبة العالم،
فأي حدا تاني ما أشعيته. نعم. بس بدنا نرجع لعند لين اكيد كان عندك دعم من قبل اهلك بالمشروع يلي عم تعمليه، قلتي ما عم تواجهي كثير صعوبات الا بفكره المواد يلي عم تستورديها من برا، بتفكري ترجعي تطوري اكثر فيه؟ اكيد اول شيء كان الدعم من عائلتي وكل شخص قريب لإلي، واكيد اذا زبط الوضع اكيد بدي اطور هيدا الشيء اللي انا عم بعمله. شو في براسك بعد افكار جديده؟ يعني اكيد حيكون في اشكال غير، حيكون في احجام غير. بصراحه بعد ما فكرت بكتير اشياء، يعني في هلا شغله قريبه حتكون بعد ما نزلتها، بس عم جرب. اهم شيء انه اعمل قصص اكثر مش موجوده على السوشيال ميديا، يعني لانه في كتير صار كونكريت بيجز، عم جرب شوي اطلع من القصص اللي هن عم يعملوها. كيف لقيتي تسويق للبوات يلي عم تعمليه؟ كان صعب ولا سهل كونه في مواقع تواصل، ولا اعتمادك اكثر كمان على الرفقه والدعايات؟ لا، كان مش كتير صعب، خاصة بالظرف اللي نحن فيه هلا، خاصة واتساب وفيسبوك وانستا سهلوا كتير على الشغل. يعني صارت العالم قاعدة بوقت ما عم تعمل شيء بتفوت بتفتش بتشوف شو في قصص جديدة، فهيدا سهل كتير على التسويق. نعم. إذا بدنا نرجع لعند سارة شو اللي بعد بتطمحي له أكثر؟ صراحة أكيد بطمح لأكتر ولبعد، بس مثل ما قلت لك أول حلقة إنه أنا حالياً التركيز تبعي الأساسي هو على درسي. يعني أنا بخلص جامعتي بخلص شهادتي وبعدين أنا بشوف حالي بأي مجال حابة كمل وروح، بس هلأ تحديداً ما بقدر، عرفتي؟ ما بقدر ميز أو ما بقدر شوف حالي وين بعد. اختيارك لمواقع التواصل هل كان السبب الشهرة؟ لا أبداً. السبب كان أنا عم بعمل شيء بحبه وبنبسط فيه، يعني من جوا بكون أنا مرتاحة. يعني أنا بس مثلا أطلع ولاقي هالصبايا عم تسألني أنا مثلا عندي اليوم هيك فيي ألبس، أو أنا ما بعرف عندي هيك فيك تعلميني أعمل هيك، هدول قصص هيك مثل إنه بيكبر قلبي فيها. يعني الحلو انه في تواصل بينك وبين العالم بهذا المواضيع، عم يقدروا العالم كمان يستفيدوا. لين اذا حدا طلب نصيحتك بموضوع معين من الشيء اللي انت بتعمليه من البوات، من كمان كنت بعرف انه مبلشي بتزيين شوكولا وغيره، صح؟ وقفتي التزيين بهيدي الفتره ولا ممكن ترجعي تكملي؟ هلا هي بلشت هذيك الفكره من شي سنتين، مش هلا، بس هلا لما بلشت بالصفحه الجديده تبعيتي لا وقفت، يعني بس اذا شيء كتير ضروري، بس ما كتير عم ركز عليها للشغله. كنت عم بسال اذا حدا طلب مساعدتك بالاشياء اللي بتعرفيها، يعني كان بتزيين الشوكولا او بقوات يلي عم تعمليهم، بتساعدي او بتعتبري انه هيدا شيء خاص فيكي احلى ما هن ياخذوا سر المهنه؟ لا أكيد ما عندي مشكلة ساعد صراحة، كان بقصة شوكولا أو بالبويات اللي عم بعملهم، أكيد إذا فيني ساعد ما عندي مشكلة. بالنهاية كل واحد بياخد هو رزقته. مزبوط. نيفين، المواد يلي عم تستعمليها بالبرودكت اللي بده يطلع جديد يلي قلتي بدك تحطيه بقلب السوق أو هن 2 برودكت يمكن، عم بيكون في إشراف عليهم بالمختبرات؟ أكيد كل شيء نحن عم نشتغله قانوني ومختبرات، حتى مع اشتراك مع دكاترة. رح أقول لك شيء بخصوص اللبان الذكر الذهبي، هو شيء طبيعي 100%، وكان أشهر الدكاترة عم بيحمدوا فيه، وأشهر الدكاترة اشتغلت معي فيه من أول يوم. وبلس إنه دول أوروبية ودول خليجية عندها نفس البرودوي بشركة عالمية بنفس الطريقة اللي أنا بعملها تقريبا عندهم هالأشياء. نعم. إذا حدا طلب منك تعلميهم يعملوا برودكت لإلهم، شو بتقولي؟ يعني شو بتنصحيهم؟
على فكرة أنا كذا حدا إنه هيك اختصاصه شو بيقولوا طلب إنه ساعده بهالشي، وساعدته في برودوي نجح مع حدا. في عندي وحدة اسمها بيتينا إذا حدا بيعرفها، في كريم للجسم كان تحت إشرافي، وأنا كنت حدا كتير بحبه، وكنت هيدا الشي بدي أخده لإلي، بس أنا من حبي إلها أعطيتها إياه. كيف؟ لحظة، أنت عطيتيها البرودكت وهو صار هذا البرودكت باسمه حتى نستوضح. عملت برودكت كتير عجبني، هو للجسم، ريحة للجسم، بس ما حبيت تكون هي شغلتي أنا، فعطيته لصاحبة هالشي، يعني اللي عم يشتغل بهالشي حدا كان إنه واقف حدي، فكافأتها لأنه وقفت حدي ووثقت بنجاحي. بس هيك كنت حدا مثل كأنه عم ياخد مني البرون الذكر الذهبي ويبيعه، فلأنه حدا وقف حدي وأنا وقفت حدا بلشت هيدا الشيء خرج، هي عطيتها إياها. نعم، إذا نصيحة يعني هيك للعالم يلي بحب يكون عندهم برودكت باسمهم، شو بتقولي لهم؟ يعملوا شيء مقلد، يعملوا شيء لإلهم خاص فيهم، ما يروحوا يشوفوا شغلة عند حدا ويعملوا مثله، يعملوا شيء خاص، يعني ما يقلدوا، يعني ما حلو التقليد. نعم، يعني أنت هيدي نصيحتك لهم إنه يفكروا بطريقة جديدة، يعملوا اشياء جديده بدون ما يخافوا. اذا هن قرروا يشتغلوا على برودكت جديد، وين تنصحيهم اول شغله يعملوها؟ هل هي وزاره الصحه او يبلشوا هن تجريب؟ كل العالم، اي حدا بده يخط باي شيء يلجأ قانونيا ويرجع يشتغل كل شيء احلى، اريح لراسه. انا هيك ما كنت عارفه رح اوصل لهون الشركه وهالقد ينجح، وعم بقول لك انا من اول الطريق كانت هيك. اول شيء هيك كلمه كبيتها انه هيدا البرودوي انا بستعمله وهيك. الكل رفقات قد ما بيوثقوا فيني صاروا انه يجربوا. البنت قالت لامها، الام قالت لرفقتها، وهيك صار. فلما لقيتها النجاح كبير وصار دول العالم بدها تستورده وهيك، التجأت للقانون ولاحمي حالي واحمي المستهلك واحمي كل شيء خاص بهالبرودوي. التجأت لانه سجله وهيك. نعم، بنرجع لعند سارة، الكلمات الجارحة يلي ممكن توصل على السوشيال ميديا. نحن بنعرف انه مش كل الاشخاص بيكونوا ايجابيين معنا، ومش كل الاشخاص بيحاولوا مثل يقوونا. كيف عم تتعاملي مع هالاشخاص، مع هالكلمات يلي ممكن تنحط بكومنت وبمسج وبغيره؟ النقد شيء طبيعي، يعني شيء اجباري يصير. ما في انا اقول كل هالعالم كلكم بدكم تحبوني او كلكم مضطرين تحبوني وتتابعوني وتحبوا المحتوى اللي عم اقدمه. بس يعني بالنهايه اراء. عرفتي اول فتره كنت اتضايق وانزعج، بس من بعدها صرت اخذ هدول الهيتفul كومنتس تبعهم والانتقادات تبعهم، وصرت عن جد اخذها بعين الاعتبار. صرت احطهم اخذهم بعين الاعتبار وشوف شو اللي انا المفروض عدله او ضبطه. سو من بعدها يعني هدول الهيتفul كومنتس هن اللي قوموني ووصلوني لهون. بتلاقي انه كل شخص على السوشيال ميديا بيوصلوا هالكومنتات البشعه، لازم ياخذها بعين الاعتبار ولازم يهتم لها. صراحة أنا من النوع اللي مبلا أكيد بيها من النقد، لأنه الحدا اللي عم ينتقدني يمكن يكون عن جد عم ينتقدني على شيء أنا فور إكزامبل مغلطة فيه، أو قايلة شيء غلط أو حكي شيء غلط، أو يعني أمرار النقد فيه يكون بمحله، بس ينقال بطريقة منا بشعة أو بطريقة ريسبكتفul. أكيد النقد أمرار ممكن يكون بمحله وممكن يفيدنا. تأثرتي شي مرة بنقد ما كان بطريقة جيدة لإلك؟ أكيد. أول ما بلشت تعرضت لكتير نقد، بس إنه مثل ما قلت لك شوي صرت خلص يعني بطلوا يأثروا فيي مثل قبل، بالعكس صاروا شي بيقويني هلا. نصيحتك لكل شخص حابب يبلش لحاله على السوشيال ميديا وحابب مثل يكون هو وجه للشركات، شو بتقولي له؟ هيدا الحدا بده يكون عنده جرأة كتير قوية ليتقبل كل الأشياء اللي حتفاجئه على الطريق هو عم يوصل. وغير عن هيك إنه بده يكون عم يحكي بشي فهمان فيه، يعني مطلع عليه أكتر. يعني هلأ 3/4 البلوجرز الموجودين ما حدا بيعرف شي عن شي، عرفتي؟ بس إنه بياخدوا البرودوي بيصوروه إنه ليك وأنا استعملته كتير حلو. بدهم يكون عندهم هن الحب والشغف لهدول الأمور.
إذا بدك تعطينا سر صغير لحتى يقدروا يبلشوا ويطوروا حالهم، كيف بدهم يبلشوا؟ أول شيء أهم شيء إنه يضلوا على طبيعتهم، ما يتصنعوا وما يجربوا يقلدوا حدا هم شايفين بدهم يكونوا مثله. يعني بالنهاية كل بنت لازم تتبع الستيل تبعها. ما في يعني كيف بدي أخبرك إياها، إنه فور إكزامبل أنا قصيت شعري قصير، أوكي يمكن إكس شخص ما بيلبق له القصير، بس لأن أنا قصيته قصير راح قصه وما لبق له. ما بعرف إذا وصلت الفكرة اللي عم جرب فهمه، بس إنه كل حدا لازم يتبع الستيل المعين تبعه، ما يقلد حدا. طب برأيك أنت الأشخاص يلي عم بيروحوا كلهم على شغلة وحدة اللي هي إنه يعرضوا برودكت ويتشكروا هيدي الشركة لحتى مثل يسوقوا لحالهم بهيدي الطريقة، هل هيدي الطريقة نافعة دايما؟ صراحة ما بعتقد. يعني بالنسبة لي إنه هي ما فادت الشركة بشيء بهيدي الناحية، ولا هي يعني استفادت. عرفتي؟ يعني ما عملت، ما عطت ريفيو، ما حكت بشيء معين، ما حكت بالبرودوي عنه على قد شو هو وشو بيعمل واستعملته أو لا. ما بحس صراحة. نعم، لين كلمتك الأخيرة لكل شخص مؤثر بهيدا الوضع، وكمان لكل شخص ما عم بيلاقي شغل. كلمتي الأخيرة هي بدي أقول لكل شخص بحب شيء بالحياة أو عنده موهبة، إنه حتى لو الوضع هيك في بلش فيها شوي شوي، وأكيد إذا هو بحبها للشغلة أكيد بيبرع فيها وبيوصل. نعم، إذا نرجع لعند نيفين، كلمتك الأخيرة لكل شخص عم بيحاول يشوه سمعة البرودكت تاعولك. ثقتنا بهيك برودوي ونجاحه هو عم يسكت الكل. وشو ما عملوا الشجرة، أكيد الشجرة المثمرة رح يشرقوها بحجارة، أما الشجرة اللي ما حاملة شيء ما حدا رح يقرب صوبها. بس رح أقول لهم ثانك يو وبتمنى لكم تنجحوا بشيء يبعدكم عني. بس يعني نحن أكيد بنتمنى النجاح لكل الأشخاص، وأي شخص بهيدي الدنيا عنده موهبة ما يخبيها، بالعكس يعرضها على مواقع التواصل، بما أنها هي صارت باب لنا، باب للعالم، باب لشهرتنا، لشهرة الأشياء اللي بنعملها، للأشغال يلي نحن بنعملها. ما فينا ننكر إنه هي صارت أساس بحياتنا. يلي بعده بفكر إنه هو بده يضل بعيد عن مواقع التواصل الاجتماعي يمكن يوصل للمكان يلي بده اياه، ولكن مواقع التواصل هي الطريق السريع اللي بتوصلوا للنجاح، اللي بتوصلوا للشهرة. ما فينا ننسى انه من خلال مواقع التواصل نحن عم نتعلم اشياء كتير. مش دايما مواقع التواصل شيء بضرنا، انما شيء منيح لنا، عم نتعلم منها اشياء نحن ما بنعرفها، عم نستفيد منها، وبعض الاحيان عم بتكون باب لنجاح اشخاص، وغير باب لنجاح اشخاص عم تنقذ كثير اشخاص. كنا بنعرف كمان على مواقع التواصل الاجتماعي مش بس الاشياء السلبيه بتنعرض، ومش بس الاشياء اللي بتحطم الانسان، انما عم بيكون في صفحات عم بتساعد الاشخاص انه هن يطلعوا من القوقعه اللي هن عايشين فيها، يمكن من حاله الاكتئاب، عم بتساعدهم يوصلوا للنجاح يلي هن بدهم اياه، عم بتساعدهم لحتى يكونوا قوية واثقين من حالهم. حلقتنا لليوم خلصت، كانت معي نيفين دهيني من يونان وسارة ترحيني. أنا أكيد بدي أتشكر وجودكم معي اليوم، وإن شاء الله بنرجع بنلتقي بحلقات جديدة، بس كل شخص فيكم يطور المنتجات يلي عنده إياها، وأكيد سارة كمان تطوري من صفحتك وتطوري بعد أكثر من حالة. نتمنى إنه كلياتنا بهيدا البلد نلاقي الشغل، كلياتنا يصير عنا اسم، كلياتنا نوصل للحلم يلي بدنا إياه، وللنجاح يلي نحن بدنا إياها. فإن شاء الله بنلتقى بحلقات جديدة. وأنا كمان بدي أشكر زميلي محمد الزين ومحمد الزناتي يلي شاركوا بإخراج هيدي الحلقة. ما تنسوا إنه نحن رح نرجع نطلع بحلقة جديدة نهار الثلاثاء على الساعة 7. انطرونا. بطلنا لايف مش الحلقة.